السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم راح نديرو لو غاني ديفوندي ان غاني ابار. واش قلنا؟ لي champignons étant classés parmi les végétaux à cause de leur mobilité. هنايا tableau 1 يبين l'évolution de la classification au cours du temps. في الديبي كامل داير بارازيت جينيرال فيجيتال انيمال، كانوا مدخلين لي شامبينيون هنا في الغني تاع لي فيجيتو. من بعد ها هنايا غير في 1969 سيباراوهم، قلبوا لي فيجيتو وحدهم لي شامبينيون وحدهم، من بعد بقاو لي فيجيتو وحدهم لي شامبينيون وحدهم حتى لموهم هادو كامل وداروهم في البوكالات. مي هنا هادو ثلاثة لي غاني دي فيجيتو شامبينيون اي انيمال، وهادي اوكاريوت هادو سون دي ليني تاع لي زوكاريوت، اركيوباكتيري او باكتيري. في الليني نتاع هاد الاوكاريوت عندنا لي غاني ثلاثة، معناتها هنايا ليسونسيال يهمنا بلي لي شامبينيون سيباراو على لي فيجيتو ولاو عندهم ان غاني ابار séparé de celle des animaux et des végétaux. واحد يقول علاش سيباروهم على لي زانيمو، على ما حطاهمش مع لي زانيمو، علاش سيباروهم على لي بلونط، على ما حطاهمش مع لي بلونط. دونك هنا عندنا الطابلو الدوزيام هذا يبيننا لي بوين كومون اي لي ديفيرونس، لا ديفيرونس انتر لي شامبينيون اي لي بلونط. هنا نعرفو في لي بوين دو ديفيرونس سورتو نعرفو علاش سيباراو لي شامبينيون على لي بلونط. اول حاجه عندنا لي بوين كومون هي باروا بوليوزيتيك اي immobile. هاد لي champignons لي plantes sont immobiles. par contre les animaux عندهم la mobilité. هذه أول حاجة كوما بيناتهم. والباروا بوليوزيتيك مي لا ديفيرونس هذا عنده كيتين، لي champignons عندهم كيتين، لي بلونت ما عندهمش كيتين. لي champignons عندهم glycogène comme source de réserve presque comme les animaux, mais les plantes عندهم l'amidon comme source de réserve. hétérotrophe كما قلنا hétérotrophe يabsorbيو les constituants organiques باش يتغداو منهم et tout، ماهمش هما اللي يخدموهم. par contre les plantes sont autotrophes. Talophyte l'appareil reproducteur l'appareil végétatif نتاعهم عبارة عن طال، مي les plantes نلقاو عندهم طال ونلقاو عندهم كورموس، talophyte et cormophyte. مي les champignons talophyte برك. وهنا فيما يخص لا فيكونداسيون. لا فيكونداسيون كي قلنا كاين كريبتوغام اي فانيروغام. كاينه لي انفيزيبل بو فيزيبل انكوني اللي هي كريبتوغام، وكاين لي فيزيبل اللي هي فانيروغام. ارجعوا كيما قلنا الفيديوهات السابقه تعرفوا هاد لي ديتاي كامل وهاد لي ديفينيسيون. دونك لا ريبرودكسيون تاع لي شامبينيون كاشي هي كريبتوغام، مي شي لي بلونت نلقاو كريبتوغام ونلقاو فانيروغام. ودوكا نشوفو علاه سيباراوهم على لي زانيمو. لي بوين كومان توجور كيما قلت الفوقا glycogène comme réserve كيما لي زانيمو. hétérotrophe تاني ماهوش هو لي لانيمو ولا شامبينيون ماهوش هما اللي رايحين يسينتيزيو
لي ماتيير أورغانيك اللي راح نتغداو بليهم. مي عندك كيف كنا نقولو لي زانيمو انجيسيون و لي شامبينيون ابسوربسيون. هنايا انجيسيون ولا فاغوسيتوز، مي لي شامبينيون absorption. La mobilité, les animaux sont mobiles, mais par contre les champignons ماهمش mobiles, immobiles. L'appareil végétatif et l'appareil reproducteur. أصلا l'animal ما عندوش appareil végétatif, ou bien sûr l'appareil reproducteur ماشي كيما زاك les champignons، معناتها complètement différence. Donc ما نقدروش تاني نحطوهم مع لي زانيمو، سيباريناهم dans un règne à part، le règne des fungi خاص بلي champignons. سي تو. وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله نكونوا قدرنا نعرفوا علاش سيباراو لي شامبينيون على لي زانيمو وعلى لي فيجيتو وداروهم دون ان راني ابار. نبقى لي غير نقول ان شاء الله تكونوا استفدتوا. ان اصبت فمن الله وان اخطأت فمني ومن الشيطان. دعواتكم ليا والوالدية. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. سلام et bon courage.